انا عارف انا بقالي كتير ما جيتش، ولكن انا لما بغيب بخطط وتكتك واظبط. جبنا سبونسر يا جماعه، عملنا فلوس كراك، جوتشي شوز كراك، ديفليشن. اقول لك انا على موضوع الفلوس ده بس كمان شويه. ولكن قبل ما نتكلم عن الراعي الرسمي لحلقه اليوم، خلينا الاول نشوف احنا هنتكلم في ايه النهارده. هنتكلم عن ماسوره التنظير اللي ضربت في وشنا الفتره الاخيره والمسماه بالاتيكيت، وهنعرف بقى اصله وفصله ومين اللي اخترعه ومين اللي قرره علينا. هل هو يعني علم مبني على الادله ولا اجتهادات ولا ملته ايه بالظبط؟ وكمان هنعرف علاقته بممارسه الطب. نعم، ايه اللي جاب الاتيكيت للطب؟ ما انا هقول لك اهو، يد عليا بس نشوف السبونسر ونرجع. ابلكيشن بورت مي يا جماعه، ذا نيكست بيج ثينج. ايوه، بيعمل ايه ده؟ يعني بيفتح كاميرا. والله عارف انت جو بعت لي كارت ب10 افتح لك كاميرا، ده هو ده. لا بجد يعني الابلكيشن ده في رايي الشخصي هيكون هو مستقبل الكوميونيكيشن والسوشيال ميديا في ال5 سنين اللي جايه. ببساطه هو برنامج لللايف فيديو ستريمينج او البث المباشر للفيديوهات، ولكنه قائم على المكان لاول مره. يعني عارف انت لما تفتح ابلكيشن اوبر او كريم وتدور على البايلوتس او السواقين المتاحين في المنطقه بتاعتك، اهو بورت مي كده بالظبط. يعني انت مثلا عايز تتعشى كده في الويك اند عشوه حلوه مع الجماعه، فبتبتدي بقى تدور على مطعم كويس. يعني لقيت مطعم تقييماته يعني 4.5 ماشي، تنزل تشوف التعليقات اللي على المطعم تلاقي سواد. تحصل كتير، اللي كاتب لك مش عارف المنيو نصه مش موجود، واللي كاتب لك الكميات صغيره واللحمه ناشفه. الله، ازاي يا عمنا؟ ده البلوجر في الفيديو قايل لي ان اللحمه جوسي والكميات كبيره وكله تمام. فتبتدي بقى تحتار تاني وتقعد بقى تدور على مطاعم تانيه وبرضه نفس الكلام، اروح ما اروحش. المهم يعني الخروجه في الاخر بتبوظ ونكد بقى في الويك اند. ولا يهمك يا ريس، بورت مي حلت لك القصه. افتح يا عم الابلكيشن ودور على المكان الموجود فيه المطعم او اي مكان قريب منه. مين يا جماعه جنب المطعم وعنده بورت مي؟ تلاقي مثلا سيد سمنه. جميل جدا يا عم سيد، افتح لنا بقى الكاميرا. افتح يا عم سيد البث المباشر ويوريك بقى الكميات والاصناف. في محاشي مثلا محشي كرومب ولا عنب، فبتاخد قرارك بسرعه وبناء على ريلايبل انفورميشن او معلومات موثقه باللايف فيديو ستريمينج او البث المباشر من قلب الحدث. جودات بقى SD HD 4K اللي انت عايزه، من غير بقى فلاتر ولا تحوير. يعني تقدر تقول ان بورت مي هو اول تطبيق في مصر والعالم ضد الهب. خد دي بقى في جنابك، ممكن تعمل فلوس زي الفل من الابلكيشن ده. عملنا فلوس كده. نزل الابلكيشن النهارده وابتدي بقى استقبل طلبات البث المباشر اللي بتجيلك زي سيد سمنه كده بالظبط. عايز تشتغل في العقارات وتفتح بث مباشر مثلا من شقه عايزه تتاجر، يعني بدل ما يضرب المشوار ويروح يشوف الشقه اللي هي تطل مباشره على النيل ويطلع في الاخر بقى بتطل على ترعه المريوطيه، لا يا حبيبي بورت مي هيوريها لك كما هي. او حد عايز يشتري عربيه مثلا فانت بتوريها له لايف. يعني بدل ما الزبون كان قدامه 20 شقه و20 عربيه و20 شوز عايز يشتريه، انت خليتهم له 2 أو 3 مع بورت مي. او شغال في صيدليه او مستشفى، مدرس ثانويه عامه بتدي كورسات، عندك معلومه قيمه من اي نوع، تقدر النهارده تستقبل طلبات البث المباشر لاي حد محتاج المعلومات. شركه بورت مي مقرها كاليفورنيا في امريكا، والمؤسسين بتوعها مهندسين حاليين وسابقين في مايكروسوفت واتش بي، واوريدي واخدين تمويل من مايكروسوفت وامازون، لان انا بقول لك ان الابلكيشن ده واعد جدا وهيكون مستقبل الكوميونيكيشن في الفتره اللي جايه. الحق الحاجه كده في اولها. يعني اليوتيوب زمان كنت تكح في الفيديو يجيب مليون مشاهده، دلوقتي عشان تطلع منه بجنيه يعني باشتراطات بقى ولوغاريتمات. طب وعلى ايه؟ بورت مي من اول يوم هتاخد فلوس. كده الدنيا مزنقه اليومين دول انا عارف، والكوست ريدكشن هو اللي سايق، فما يمنعش يعني نعمل شويه اكسترا ماني كده. انزل الابلكيشن وافتح كاميرا بس. بورت مي متاح على البلاي ستور والابل ستور للاندرويد والاي او اس. هسيب لك لينك الداونلود في الوصف والتعليقات، وخد الواجب ده كده من عند اخوك. اول ما تعمل تسجيل في الابلكيشن او من جوه التطبيق، دوس على ايقونه الهدايا اللي فوق على اليمين دي واضغط على ريديم كود واكتب الكود ده دراجارس سمول كابيتال مش فارق. هيديك 60 دقيقه ساعه كامله بس مباشر مجاني، غير انك لو دعيت 5 من صحابك هتاخد كمان 50 دقيقه، يعني 10 دقايق على الدعوه الواحده، يعني بتاع ساعتين توتال. تقدر تتفرج على اي مكان في العالم مباشره، بدايه من قريه ميت البيضه مركز باجور بالمنوفيه لحد يعني بص في كاليفورنيا في امريكا كده اللي هي مسقط راس الابلكيشن، في متحف مصري كبير جدا حاطينه هناك كده في الخباثه محدش يعرف عنه حاجه. في بقى الاف الانتيكات والاثار المصريه. روح لاي حد في محيط مدينه سان هوزي زي ما انت شايف كده واطلب بس مباشر للمتحف، قول لهم معلش عايزين العفش والعزال بتاعنا لا مؤاخذه. يمكن يعني لما يلاقوا ملايين من عندنا كشفوا الزخنوق الصغير بتاعهم ده يرجعوا لنا الحاجه بتاعتنا. جود لاك يا جماعه، وما تنسوناش بقى لما الظهر يلعب معاكم والفلوس تنزل على الترابيزه. خش بقى في الموضوع، الاتيكيت. طبعا كلنا عايزين نعرف مين الفلحوس الفزلوك اللي فتح علينا الماسوره دي، مين اللي اخترع الاتيكيت وليه اصلا؟ ما احنا عايشين عيشه اهالينا وكله زي الفل اهو. تتوقع مين؟ ايوه
اهو مفيش غيرهم، المصريون القدماء الفراعنه مروا من هنا. احنا محنكين كده من يومنا ونحب بقى ننظر على خلق الله. الوزير المصري بتاع حتب، احد وزراء الاسره الخامسه المصريه، يعني من حوالي 4400 سنه، حب يجود بقى، حب يحط التاتش بتاعه، وهو فعلا حط علينا كلنا. عمل مانيوال كده او ايثيكال كود الناس كلها تمشي عليه. فعمل كتاب كده يعني هو ثعباني شويه، في ظاهره بيقول لك على التصرفات اللي هي تعملها عشان تبقى بقى محترم وتسمع للناس وتبقى مواطن شريف وكده، ولكن في باطنه بيقول لك ازاي تبقى مطيع وتتصرف بادب في حضور من هم اعلى منك مكانه، مديرينك يعني. اتكلم يالا عدل يالا، ده انا ابن بيه. يعني مثلا ده نص من المانيفستو بتاع حتب، قال لك ايه بقى؟ قال لك the man without speech running through his body، يعني الراجل اللي هو ما بيتكلمش كتير ما بيرغيش، is the one who becomes a commander himself، يعني هو اللي بيبقى قائد في نفسه كده. وقال لك ايه تاني بقى؟ قال لك your good name is that you don't speak، يعني انت سمعتك الكويسه بتيجي من قله الكلام، يعني ما تخلفطش في الكلام من الاخر. ماشي، يعني هي نصايح عامه تقدر تقول ما خير الكلام ما قل ودل ولسانك حصانك، ماشي شغال. لكن يجي في نفس الوقت يقول لك ايه بقى؟ report your matters without hesitating، يعني تبعت التقارير اول باول يا حبيبي. ويقول لك ايه بقى؟ give your advice in the council of your master، your ايه؟ your master، مديرك، يعني ما تفتيش من دماغك، يعني عايز تفتي استشير مديرك الاول. anyone fully fluent in speaking، الناس اللي هي بربنطات في الكلام، will find no difficulty in being a messenger in reporting، اللي لبلب في الكلام هو اللي بيعرف يكتب تقارير في زمايله كويس. لا انت مش ملاحظ حاجه؟ دي مواصفات العصفوره يا بيه. بس انا مش عصفوره على فكره، ده انا ببين لك الامر، اكشف لك ما وراء الاتيكيت. لاجل الحق كتاب بتاع حتب ده علماء كتير بيقولوا ان هو السبب الرئيسي في استمرار الحضاره المصريه لالاف السنين، وفي قدر كبير من البلاغه وفن الخطابه، ويعتبر يعني اساس فن الحوار والاقناع. وبالتالي فيما بعد بقى الحضارات اللاحقه تبنت نفس الفكره اللي هي فكره البيهيفير كود. زي لويس الرابع عشر ملك فرنسا في القرن ال17 وال18 قال لك حلو جدا، انا كمان هعمل شويه تعليمات كده واحطها في كتاب واسميه الاتيكيت. طبعا هم سموه اتيكيت لانها معلومات مكتوبه في ورقه او كتيب صغير، يعني زي التذكره كده، تيكت، اتيكيت. لويس الرابع عشر قال لك عشان اسيطر بقى على الاسر العريقه في فرنسا وافرض سيطرتي عليهم كحاكم مطلق للبلاد، هعمل لهم التعليمات دي. كان كل ما يستقبل حد في القصر بتاعه يقول له مش عارف لازم تمشي ازاي وتبص فين وتاكل ازاي وتشرب ازاي وهكذا. هو ده اصل الاتيكيت، كان بيشتغلهم يعني. عشان برضو نفهم فلسفه الاتيكيت وان هو معمول لفرض السيطره على الفئه الاقل حظا في المجتمع اكتر منه يعني لنشر الذوق والادب. المصطلح ده اندثر تماما في فتره الستينات الى الثمانينات، اللي هي فتره انتشار ثوره الحريات السياسيه والاجتماعيه والمساواه الطبقيه والعرقيه في العالم. محدش بقى كان بيجيب سيره الاتيكيت ده خالص، اصل محدش هيشتري الكلام ده، اتيكيت على نفسك يا حبيبي. المهم نيجي بقى للجزء المحرز في الحلقه، وهي علاقه الاتيكيت بالطب. هل فعلا في حاجه اسمها اتيكيت طبي؟ المفاجاه يا ريس ان دي ماده بيتم اصلا تدريسها في كليات الطب والالايد هيلث اللي هو التمريض بقى والصيدله والعلاج الطبيعي الى اخره. اسمها ماده الميديكال ايثكس، يعني هي ماده ممله كده ومحدش بيذاكرها رغم يعني اهميتها الشديده جدا. في 2008 في مقاله بعنوان اتيكيت بيزد ميديسن او الطب المبني على الاتيكيت، نشرت في مجله نجم او نيو انجلاند جورنال اوف ميديسن. الدكتور مايكل كان قال لك ايه بقى؟ قال لك لازم تبتسم للمريض وتقدم نفسك وتلبس الاي دي وبتاع. ايه ده يا راجل؟ الاي دي طلع اتيكيت واحنا ما نعرفش؟ والله. ولازم بقى توضح دورك في الخطه العلاجيه بتاعه المريض وتحافظ على الاي كونتاكت، وطبعا بقى تفهمه طبيعه المرض وتشرح له دور الادويه وياخدها ازاي وجرعاتها ومحاذيرها والتدخلات. طبعا انا سامع دلوقتي اصوات بتصدر من حضراتكم مشابهه للاصوات اللي بتطلع اثناء مشاهده الاستاذه شلبايه وهي بتشرح بقى كيفيه اكل البطيخ والمانجا. الخلاصه يا ريس ان الاتيكيت يعني انواع كتير، في منها ما هو متعلق بالشغل زي الاتيكيت الطبي اللي حكينا عليه، واتيكيت مثلا ارسال الايميلات الى اخره، وده يعتبر علم حقيقي ويفضل ان احنا نلتزم بيه. وفي ما هو يعني اجتهادات وتنظير زي بتاع لويس كده الرابع عشر. وفي موضوع الاكل يعني هو الخلاصه تبقى تطلعش اصوات، خليك حسيس يعني، خلي عندك سنس كده. لو انت مثلا في بيزنس دينر ولا حاجه ولا عشاء عمل، ما تجيبش بقى الرغيفين بتوع العيش تقوم عاملهم كده، ما يصحش برضه يعني، لكل مقام مقال، ولا تزروط على اللي حواليك، بس ده المهم. غير كده كل زي ما انت عايز. اما بقى بالنسبه للدكاتره بتوع المجال الطبي، فانا مش هنظر عليك بقى واقعد اقول لك لازم تلتزم بالايثيكال كود وتعامل المريض مش عارف ازاي، لان انا عارف اللي فيها، يعني انا لعيب في السيستم. ولكن قول لي برضه رايك في التعليقات، يعني هل انت مثلا بتلتزم بالايثيكال كود زي ما الكتاب بيقول واي دي وتتعرف الدواء ومش عارف ايه، ولا على حسب الحاله ساعات وساعات، ولا ما بتركعهاش اصلا؟ يعني قول لي في التعليقات. Je vous verrai de le prochain épisode. Au revoir. Excuse my French حرفيا. يلا سلام.